No. No. Just do it like that. Wait. Do it like that. No. Oh my God. يا بسم الله. Hi. سلام، نعم بوزينكم. مرحبا، كيفكم؟ شو اسمك على اليوتيوب؟ بكره راح احط رابط القناة بالانستغرام. كيفكم رواق؟ تمام انتو؟ يلا الشيرات، حرفيا الشيرات بس لا توقف، okay؟ الشيرات لا توقف. فخامة يا روحي، thank you. صلوا على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد. لا حدا يثبت مشرفين ابدا، بس الشيرات شباب، ال share ال share ال share ال share وصلوا مليون. مبروك، الله يبارك فيكم. يا بسم الله، علوا علوا ال live، علوا ال live، علوا ال live. يلا يا بسم الله. هي لسه الساعة 11. احنا على اساس على الساعة 11، بس على فكرة انا بالغلط كبست ال live، ها بالغلط. احنا على اساس بعد 10 دقائق نفتح، ما بعرف عم سوي بالاعدادات تبع ال live وكبست قلت يلا okay خلص، فما تاخذونا واجبلكم مع بعض. شكرا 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 من القلب، والله احلاكم. اسمعوا بس كبسوا على الشيرات، خلي ال live يرتفع لأكبر عدد حرفيا. والله انتوا ما احلاكم يا جماعة. يا بسم الله، يا بسم الله، يا بسم الله. Oh my God bro، بتعرفي شو يعني هذا الاحساس اللي بيجي خفق بالقلب هيك؟ ثواني خلينا نطفي ال host. يا بسم الله. حسكاوي، شكرا شكرا لكل حدا عم يدعم والله. اسود اسود. خطبته؟ نجاوب؟ خلاص ما بدنا نجاوب، خلاص مفاجآت. انا من يوم ورايح مفاجآت، كل شيء بوقته، كل شيء بوقته حلو. قلت لكم راح تشوفوني بيوم من الايام، يعني هيك فجأة تشوفوني انا بايطاليا، وسويتها، صرت فجأة بايطاليا. تمام؟ الخطبة فجأة تشوفوا عم نزل الخطبة، خلاص كل شيء بيجي من التيسير. share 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 ال live، خليه يوصل لأب. okay؟ لازم نكسر حاجز ال100,000 شباب. من فرحتهم راح يطيروا. والله العظيم ما عم صدق انه هي قدامي. ايوه والله. وأنا كيف هيك جيت لعندك؟ والله يا جماعة والله أنا مو مصدقة لهلا، مو مصدقة يا وائل. طبعا حاب اشكر ارم، عراب، طارق واليسار. والله حرفيا شكرا من القلب، انهم والله. كانوا معي باي لحظه، بكل لحظه، ما قصروا، كانوا دائما يعني هذول اخوه، حرفيا اخوه اخوه. فقدام هذا ال live وقدام هالجمهره كلها، ارام، عراب، طارق، اليسار، شكرا من القلب الى القلب. نموتوا عليكم. احبكم، وان شاء الله الله ما يحرمني منكم حرفيا. يلا 100,000، حاجز ال100,000، حاجز ال100,000. أنا قلت لها 150,000 راح يوصل، هي قالت 100,000 بس. حاجز ال100,000 راح يكسر، خلاص وصل، وصل 100,000. No way. 100,000 شخص. عسلامة، نعم بوزينكم. تغزلي تغزلي فيهم بالتونسي. يلا نعم بوزينكم، محليكم، يعطيكم دودة. اسمعوا لسه هلا فتحت ال live انا، ها فكبسوا شيروا، هلا هلا فتحت ال live لسه، فكل ما يوصل العدد اكثر صوروا لي اياه وابعثوا لي على انستغرام. بدنا نكسر اكبر عدد. يا مهند يا روحي، شكرا لك الدعم. اسود اسود، قول لهم اسد. أسد يا جماعة. اعرفي ايش هذه، ما بتعرفي ايش. أسد يا جماعة. شنو؟ اسد اسد يا جماعه، اسد. عارف ايش حاجة. ايهم يا روحي، كسرت كسرت الارقام. الأرقام. وائل هو في بيتي. تعرفوا انا شو احساسك اول يا عراب يا عراب، يا اخي الله لا يحرمني منك، الله لا يحرمني منك يا هالشخص، انك سند وعيون امي. والله انك كفو. والله انه سند هالانسان عراب، امانه الكل يضيعه. هاتي لشوف. شو احساسك اول نظره شفتيني فيها؟ والله يا جماعة هو راح تشوفوها اول راح تشوفوها على اليوتيوب. راح تشوفوها. راح بعد ال live تابعوني على انستغرام، راح انزل رابط لقائي مع الرحلة كلياتها ولقائي بالانستغرام. لما شفته انا كنت خايفة، انا كنت خايفة لانهم يبعثوا لي في الخاص، انا كنت مفكرة اني انا اطول منه، بس الحمد لله يا جماعة طلع طويل. يا جماعة انا على الكاميرا مبين قصير، okay؟ مبين قصير على الكاميرا، تشوفني على الواقع كوم. حلو؟ 150 ألف، أنا وعدتها بال 150 ألف. خلونا نكسر هذا الحاجز، ممكن؟ بس شيروا شيروا لأبعد حدا. صدق بتتزوجون؟ هلا كل شيء خلص نصيب، شو ما بيصير نصيب. كل شيء كاتبه ربي أنا رضيان فيه من هاي اللحظة. غنيا بما قسمه الله لي. الله قسم. إن شاء الله خير. الله قسم لي. إن شاء الله خير يا رب. هذا لإلي عم تاخده. ميرسي العراب. عراب يا روحي. والله يا عراب انك كفو. 150 ألف. Let's do it. Come on, just let's do it. والله وانا شفته. انت كيفك؟ والله وانا شفته يا وائل. وانا شفته في نفس الوقت. يلا. هيك والله ما بقدر اتنفس. انا ما خنقتك، انا بس حطيته. okay. هيك. هيك لسه انت ما حطيتي. حتى ال necklace تبعه والله ال necklace تبعه بايدي. الله يسعدك يا grazie، قول له grazie. Grazie. Grazie mille. مارغريتا. مارغريتا، بيتزا. بيتزا. بيتزا، سباجيتي. يا عمري، هذول الشخصين هذول ال top two، هذول سند وطارق، ما بنساه طارق. اليسارو. اليسارو كمان. شكرا شكرا شكرا. يلا 150 ألف، 150 ألف، 150 ألف. يلا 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 خلينا نكسر الحاجز. يلا. بحبكم ونحن نموت عليكم. شو قلت لك انا؟ شو قلت؟ 200,000؟ لا خلاص بكفي بكفي، لا بكفي بكفي. 150,000. 200,000؟ 200,000. Oh my God. هذا أول لقاء 150,000. اشهد يا تاريخ. Save the date. Save the date. ها تسأليني شوف. تركي منور. عراب يا عراب يا عراب، يرحم أهلك، خلاص بكفي بالله بكفي، وجودك كافي يا روحي. يلا اسأليني شوف. شو شعورك أول ما شفتني في الحقيقة؟ أنا كنت أتوقع أنه تختلفي على الواقع، بتعرفي أنت البنات مكياج هيك فلاتر وما بعرف شو. Sorry مو كل البنات طبعا، لكن في بعض بنات بيحطوا، وكوني يعني لا فهمت انت شو بتعرف. فقلت انه راح تغير شكلك او شيء. يا جماعة قسم بالله اللي تشوفوه على ال live تشوفوه على الواقع. ايهم اللي تشوفوه على ال live تشوفوه على الواقع. وهو والله هو احلى في الدنيا. في الدنيا شوي في الواقع تقصدي. في الدنيا يعني في توانسة تفهموا فيا. توانسة محمد حبيبي توانسة، شكرا. طيب كم طولك؟ هي 170. والله ما أحلى تعاليقكم يا جماعة. خطبت، عم قول لكم كل شيء بيجي بوقته خلص. أنا متعود على على المفاجآت، عرفتوا؟ فعلى المفاجآت هاي راح تشوفوها إن شاء الله. فاجأتكم وصرت بإيطاليا، فاجئكم هي تكون بألمانيا. كانوا علقوا المشاهدات على جوانا. Thank you. الله يسعدكم جميعا، الله يسعدكم جميعا. مبروك مبروك لقب الأميرة، صرتي الأميرة. Oh my God، حط هذيك الأغنية. لا. حط هذيك. ارام يا روحي. أرام، grazie. Grazie. شو؟ Grazie, grazie mille. Grazie mille. تعرفي ال story امبارح اللي نشرناه انا وانت، اول صوره؟ الكل عم يقول عنها Photoshop، ما كانوا يصدقوا انه أنا اي وأنتي والله. بعض. وانا يبعثوا لي Photoshop، لا مو صحيح، انتوا عم تعملوا مقلب. عن جد شكرا، شكرا من القلب على وجودكم. شكرا من القلب على كل الدعم اللي عم تقدموه، الحب ما شاء الله. ال story عندي 600 ألف حرفيا، ال story عندي 600 ألف. يعني أنا مصدوم إنه كل هالحب هذا اللي عم تقدموه، رسائل حلوة، يعني شو 600 ألف حرفيا. فشكرا شكرا. حتى الفيديو صورته بنص ساعة 100 ألف like، يعني what the bro يعني. فشكرا، ما بعرف كيف أشكركم.